يا جمال، بس واحد منهم قال لهم لا، ما تقتلوهوش، ارموه في البير، وأي حد مسافر وشاف البير ومر على البير ممكن ياخده. فرد عليه واحد منهم وقال له: طب هنقول لبابانا ايه لما نرجع للبيت من غير يوسف؟ راح أخوه بص على الذئب كده يا جمال وقال له: هنقول له إن الذئب أكله وإحنا ما كناش مركزين. وبعدين دول طلعوا شريرين قوي. راحوا لباباهم وقالوا له وقعدوا يتحايلوا عليه ياخدوا يوسف يلعب معاهم. راح باباهم قال لهم: بس أنا خايف تتشغلوا عنه والذئب ياكله. بس هم فضلوا مصرين جدا عشان ياخدوه معاهم وينفذوا الخطة الخبيثة. يا ولاد اللذينة. وفعلا يا جمال، إخوات يوسف خدوه ورموه جوه البير، وخدوا القميص اللي كان لابسه وحطوا عليه دم